دير في بالك ان حاجة واحدة اللي كيتعاون معاك فيها البشر هي فاش كتموت، يبنيو لك خزانه، يشريو لك الكفن، اللي كيجيب confiture، اللي كيجيب الزبده، اللي كيجيب السكر. كتلقى اقرب الناس، اقرب ناسك في العائلة في المقبرة كتلقاها معمره، ما عمرهم جاو عندك فاش كنتي حي. فاش كنتي حي عمرهم جاو عندك، كيتسابقوا على الباله، زيد عليه التراب، تقل عليه مزيان، كيخافوك لا ترجع، خافوا عا كترجع من الحياة. ما يجيبوا لك شي حتى بنانه فاش كتكون حي، فاش كتكون حي وما كيجيبوا لك حتى بنانه حتى كتموت، عاد كتولي عزيز. كان الله يعمرها دار، كان الله يعمرها دار، المرحوم كان الله يعمرها دار. وفين عمركم شفتوه المرحوم؟ فين عمركم شفتوه؟ فين عمركم جلستوا معاه باش عرفتوه؟ انتم فين عمركم شفتوه باش عرفتوه واش مزيان ولا عيان؟